في البداية أنا عاوزك تعرف يا صديقي إني جايب لك حاجة جامدة من الآخر. على طول بقى بنسمع إن في شخص بيموت وبينتقل لعالم تاني، ولكن دايما بيقعد في شخصية تانية. بس عمرك فكرت في مرة إن في شخص ممكن يموت وينتقل لعالم تاني بس في هيئة سيف؟ هو ده بقى اللي هنعرفه عن فيران والمعلم بتاعها. لايكك الجميل ويلا بينا نبدأ الانمي. بيبدأ الانمي بتاعنا مع شخص اتجسد في هيئة سيف، مهاراته فائقة وعنده القدرة إنه يستخدم عقله ويتحرك براحته من غير ما حد يحركه. في مرة بقى بيبقى سيف في مكانه الطبيعي عمال يفكر إزاي سيف بالجمدان ده كله ومالوش لحد دلوقتي صاحب. بيقطع تفكيره بقى 4 من الغيلان بيحاولوا انهم يطلعوه من مكانه وياخدوه، ولكن لما ما بيعرفوش واحد فيهم بيتعصب وبيتف عليه. هنا سيف بقى بيتضايق وبيقول له بقى سيف بالجمال ده يتف عليه؟ ده انت غول مفيش منك فايده. على طول بقى بيستخدم مهارة التحريك الذاتي بتاعته وبيطلع من مكانه وبيخلص عليهم، وبعد ما بيخلص عليهم بيلاقي احصائياته زادت وقوته بقت اعلى. بيبقى بقى مش فاهم ايه ده ومش عارف القوه ديت جات له ازاي، بس ده حصل من الكريستالات اللي جوه الغيلان دي. فكل لما السيف يكسر واحده منهم بتعزز قوته اكتر وتزود احصائياته، ومن هنا بقى بتجيله فكره الخروج للعالم المختلف ويدور على غيلان تانية ويخلص عليهم علشان ياخد الكريستالات اللي جواهم ويزود قوته اكتر واكتر. وبعدها بقى بيقول انا لازم اروح لبيت الغيلان نفسه وهناك هلاقي كريستالات كتيره. فعلا بقى بيطلع من مكانه وبيروح على الغابه، بيوصل على بيت الغيلان وهناك بيموت كبيرهم وبياخد كريستالته، وده بيجمد قلبه اكتر واكتر. وما بيكتفيش بقى بالغيلان بس، لا ده بقى بيروح لاماكن مختلفه ويقابل وحوش كتيره ويقتلها، مره تعابين ومره وحوش ضخمه، والنهايه دايما بتبقى واحده. ايوه السيف بيقدر ينتصر عليهم وبياخد الكريستالات منهم، وده بيخلي قوته تفوق الحدود. بيقول بقى لنفسه في الوقت ده انا لازم اروح غابات اقوى علشان الوحوش ديت ما عادتش بتجيب سكه معايا. بيطلع بقى وهو فرحان، بس يا فرحه ما تمت. بينزل كده في منطقه تربتها طينيه بالغلط، ولما بيجي علشان يطلع التربه بتقفل عليه وما بيعرفش يتحرك. بيحاول يستخدم كل مهاراته بس ما فيش اي فايده، التربه ديت بتستنفذ كل قوته وبتخليه ثابت في مكانه. السيف بقى بيستسلم لطبيعه الامور وبيقول خلاص ما فيش امل ان اخرج من هنا بنفسي، ربنا يبعت لي حد يخرجني، يا رب انا راضي، امير او راجل بسيط او حتى غول، المهم يعني اخرج. في الوقت ده بقى بتظهر معانا فيران، بنت صغيره ضعيفه، في راجل خنزير كده مشغلها عنده، مركب جهاز في رقبتها بيخليه يتحكم فيها ويعذبها وقت ما هو عايز. فيران بقى زهقت وفقدت الامل في الهروب، بتدعي ربنا يبعدها عن الراجل ده علشان هي قربت تموت. وفي مره بقى بيبقى الراجل بيضرب واحده من صحابها، فبتروح فيران وبتحاول تمنعه، بس هو بيقدر يسيطر عليها من الجهاز اللي في رقبتها وبيكهربها. البنت بتحاول تقاوم وتضربه بس الجهاز بيكون اقوى منها وبيثبتها في الارض. بعدها الرجل بياخدها هي وباقي صحابها وبيطلعوا في الغابه يلموا خشب والحاجات دي، ولكن في نص الطريق بيطلع عليهم دب عملاق بيكسر العربيه بتاعتهم، بيبدا ياكل فيهم واحد ورا التاني. الراجل الخنزير ده بقى بيقول لصاحبه احنا نخلي العيال ديت في الاول يعطلوا الدب على ما احنا نهرب. فيران بقى بتبقى مرعوبه ومش عارفه تتصرف ازاي، بتمسك خشبه كده وبتهجم على الدب ولكن هو بيضربها ضربه بتطيرها. فيران بقى بتشوف صحابها بتموت قدام عينيها بس هي مش هتستسلم، وفجاه بتشوف السيف المغروس جنبها بتروح عليه جري. السيف هو كمان بيشوفها، بيستخدم عليها مهاره التخاطر وبيكلمها، بيقول لها انت في ورطه دلوقتي، طلعيني بسرعه وانا هتعامل مع الموقف ده. لسه الدب كان هيهجم عليها، فيران بتشد السيف من مكانه، بيقول لها بقى تعرفي حاجه عن القتال؟ مش مهم، انا هشارك معاكي قوتي وانت استخدميها. فيران بتتشجع من كلامه، بتهجم على الدب بسرعه، ضربه من فوق وضربه من تحت، وبعدها السيف بيقول لها فاضل اهمهم، ايوه واحده بالنص بقى علشان نجيب اجله. على طول فيران بتهجم عليه وبتديله القضيه، وبعدين بقى بتشكر السيف ولسه هتحطه مكانه، بيقول لها لا خديني معاكي. بتقول له بس ممكن الراجل ده ياخدك مني، انا مش هقدر احميك، هو بيتحكم فيها بالطوق اللي على رقبتي ده. وفعلا بيجي لها الخنزير ده وبيقول لها هات السيف اللي معاكي ده. فيران بقى بترفض تديهوله بس بيقول لها هتروحي فين؟ عقد استعبادك معايا اهو، هاتي يلا. هنا السيف بقى بيتدخل بنفسه وبيضرب الراجل وبيولع له في العقد اللي في ايده، بيفك كمان الطوق من على رقبه فيران، بيقول لها انت من النهارده بقيتي خلاص حره، ومش بس كده لا انا هبقى معاكي على طول، بس ده هيكلفك كتير من الجهد والتعب، انت بقى مستعده لكل ده؟ فيران بتقول له انا موافقه، اي حاجه هتخليني اقوى واعرف احمي نفسي واصحابي انا هوافق عليها، بس انت اسمك ايه؟ السيف بيقول لها انا والله لسه ماليش اسم فسميني يعني. فيران قالت له تمام وقررت انها تناديله بمعلمي. ومن هنا بقى تبدا القصه يا صديقي، فركز معايا علشان تستمتع بكل اللي جاي. بعدها بقى فيران بتاخده وبيروحوا يريحوا شويه في الغابه، بتسمع بقى صوت غريب وبتروح علشان تشوف في ايه، بتلاقي مجموعه من الغيلان بتهجم على قافله معديه وشكلهم خلاص هيموتوا. على طول بقى البنت بتروح عليهم وتنقذهم، والناس طبعا بيشكروها، وواحد فيهم بقى بيعرض عليها يوصلها في طريقه وبيقول لها انهم رايحين على مدينه اليسا. البنت فعلا بتوافق وبتركب معاهم، وهم في الطريق بقى بيقعد يكلمها عن الغابه والوحوش اللي كترت فيها وقد ايه هم في قمه الخطوره. السيف بقى بيبقى مبسوط بسماع الكلام ده علشان هيقضي على الوحوش ديت وياخد الكريستالات بتاعتهم ويزود طبعا مهاراته. فيران بقى بتسال الراجل لو كان يعرف حاجه عن السيف الموجود في نص الغابه، بيقول لها ما عنديش علم والله، بس الغيلان اللي انت هزمتهم دول غيلان جامده وقوتها عاليه
شكلك كده مغامره من الرتبه ايه؟ فيران كده بتتصدم وبتقول له وحوش وجامدين ومغامره؟ انا مش فاهمه حاجه. الراجل بقى بيقول لها تصنيف الوحوش بيبقى على حسب مستوى خطورتهم، وعلشان كده في ناس بتموت الوحوش اللي خطورتها عاليه علشان ياخدوا جوائز منهم. فيران بتقول له المغامرين صح؟ بيقول لها بالظبط كده، والمغامرين دول بيتصنفوا على حسب قوتهم. اعلى تصنيف هو اس، بعده ايه، بعده بي، واخيرا جي، وديت بيدوها للمبتدئين. فيران بقى كانت اول مره تسمع الكلام ده وبتساله طب انا اعمل ايه علشان ابقى مغامره؟ بيقول لها بسيطه قوي، تروح نقابه المغامرين وتقدمي هناك وهم هيهتموا بالباقي. فعلا فيران بتوصل على المدينه والدنيا بتبقى زحمه خالص، الناس شكلها غريب، السيف كمان مش مصدق نفسه، ده في هنا سيوف كتيره اسطوريه، يعني مش انا لوحدي اللي جامد يعني. فيران بتقول له انت بالنسبه لي اسطوره، مفيش حد زيك، يلا بينا بقى نروح على النقابه. بيروحوا هناك فعلا وبنلاقي مجموعه كبيره من المرتزقه هناك والناس الشريره. موظفه الاستقبال بقى مش طايقه حد فيهم وبتتمنى لو كلهم يموتوا. فيران بقى هي كمان بتوصل على المكان وبتطلب من الموظفه استماره علشان تبقى مغامره. الموظفه بتقول لها بس انت طفله صغيره، وعلشان تكوني مغامره لازم تعدي الاول اختبار المعارك الفعلي، ولو حصل لك اي حاجه فيه احنا مش مسؤولين عنك. فيران بتقول لها كل ده جميل، يلا بينا بقى نبداوا. بتاخدها الموظفه فعلا وبيروحوا ساحه الاختبار. بيقابلهم بعدها الممتحن، وده بقى يبقى دوناردام، وحش عملاق عنده من المهارات 1000، مجرد بس انه يفتح بقه ممكن يطير اللي قدامه. كل الناس اللي بيجوا الاختبار ده بيخافوا منه اصلا قبل ما الاختبار يبدا، بس فيران بقى ولا في دماغها كل الكلام ده، لان طبعا معاه السيف الاسطوري. وفعلا السيف بيبدا يستخدم مهاره التقييم وبيشوف قوه دوناردام ده. بيقول لها ده قوي يا فيران، ما بلاش تقدمي. بتقول له انت معايا يا معلمي، انا مش خايفه. دوناردام بقى بيقول لها ايه يلا بينا نبدا، اوعدك اني هستخدم كل قوتي علشان ما اكونش استهزأت بيكي. فيران بتقول له هو ده المطلوب. بتبدا بقى الموظفه الاختبار ودوناردام بيهجم عليها. فيران بتصد الهجمه بتاعته وبعدها بيزود قوته تاني وبيديها القاضيه، بس قبل ما الضربه توصل لها السيف بينقذها. دوناردام بقى اتضايق وفعل كل قوته. فيران كانت لسه ثابته في مكانها وبتدافع بكل شجاعه. السيف بيقول لها احنا مش هنفضل في وضع الدفاع ده كتير، احنا لازم نهاجم. بتقول له عندك حق، وعلى طول بتهجم على دوناردام وبتقدر انها تعوره في دراعه. دوناردام بيقول لها عاش عليكي، معاكي سيف جامد وبيقدر يعالج نفسه. بيروح بعدها علشان يهجم عليها تاني، بس هي بتصد هجومه. بتفعل سحر السيف، بتثبت دوناردام في الارض. بتفعل بعدها كل قوتها وبتهجم عليه تاني، بتطيره بعيد وبتكسر بيه الجدار، وسط طبعا ذهول الموظفه اللي بتقول لها يخرب بيتك استخدامك لسحر السيف وحركات جسمك في نفس الوقت، ده كانه عقلين في نفس الجسم، انت هتبقي مغامره عظيمه. ودوناردام هو كمان بياكد على نجاحها وبياخدها وبيروحوا لقائد عشيره المغامرين. القائد بقى بيقول لها انت قدرت تكسبي دوناردام وده شيء مغزي جدا، بس انت استخدمت سحر النار واستخدمت كمان اسحار كتيره، تقدري تقولي لي ازاي؟ فيران بقى بتفتكر كلام السيف لما قال لها هنخلي قوتنا سر ما بيننا، فبتقول له لا ده سر ما اقدرش اقوله لك. القائد بيقول لها تمام، كنت عامل حسابي على كده. وبيجي يستخدم مهاره التقييم عليها علشان يحلل مهارات السيف، بس السيف بيحط حاجز وبيحجب التحليل بتاعه. فيران بتقول له في حاجه انا كده مرفوضه ولا ايه؟ بيقول لها لا هو في حاجات بس مش قادر اكتشفها، بس مش مهم يعني، مع الوقت هنكتشفها. بتدخل عليهم بقى الموظفه وبتقول للقائد كل شيء جاهز. القائد بيقول لها يلا بينا علشان نعمل لك بقى بطاقه للعشيره وتبقي مغامره معانا. بتروح معاه فعلا وبيجي وقت الكشف عن مهاراتها. الموظفه بقى بتتجنن من كتر المهارات اللي فيران بتمتلكها. القائد بيقول لها اختاري مهاره من دي علشان تتكتب في بطاقتك. السيف بيقول لها خليكي في ساحره السيوف علشان نعرف نعمل كل اللي احنا عايزينه. بتختارها فعلا وعلى طول بقى الموظفه بتقدم لها البطاقه وبتقول لها معكيش اي حاجه عايزه تبيعيها، بقايا وحوش يعني او دماغ تنين او اي حاجه؟ فيران بتطلع لها بقى الارث العظيم اللي جمعتهم الغابه. الموظفه بتتصدم وبتقول لها ايه كل ده؟ دول يجيبوا 190 قطعه ذهبيه، انت خلاص كده بقيتي من الاثرياء. فيران بقى بتفرح بالمبلغ ده جدا وبتقول اخيرا هشتري هدوم. بتاخد الفلوس وبتيجي علشان تمشي، ولكن بيوقفها مجموعه المرتزقه وشكلهم كده عايزين فلوسها. السيف بيقول لها تجاهليهم مالناش دعوه بيهم، بس بيقف قدامها مجموعه منهم تانيين، وواحد فيهم بيقول لها هات الفلوس اللي خدتيها دي من حقنا احنا، شكلك نصابه وواخده الفلوس ديت بمساعده ام نضاره اللي هناك. الموظفه بقى بتتضايق من كلامه وعلى طول بتروح عليه وبتضربه. بتقول لهم فيران جمعت بقايا وحوش مقتوله بطريقه احترافيه وده ساعدها انها تكسب فلوس اكتر، انما انتوا همجيين ولازم تموتوا. بيقول لها نموت؟ لا بقى انت لازم تتربي. بيرفع السيف بتاعه بس فيران بتصد الضربه بتاعته. بتقول له مالكش دعوه بيها. الواد بيقول لها خليكي بعيد انت يا شاطره، انت صغيره على الكلام ده. فيران بتتضايق من كلامه وبتقطع له رجله. صاحبه بيقول لها ايه اللي عملتيه ده وبيهجم عليها تاني، بس فيران بترواهم كلهم وبتدي لهم العلقه التمام. الموظفه بقى بتفرح من اللي عملته وبتقول لها برافو عليكي. اللي رجله اتقطعت ده بقى كان متعصب اللي حصل له. بيقول لها ده غش اقبضوا عليها. الموظفه بتقول له هو فعلا غش بس مش من فيران، لا ده منكم انتم، وانتم هتحاسبوا على كل الفوضى اللي عملتوها في المكان ده، وبكده يبقى عليكم 100,000 للنقابه. تشكري انت بقى يا فيران لغايه كده، دلوقتي بقى تقدري تمشي. فيران بتمشي فعلا، ولكن بيبقى في راجل غريب شاف كل اللي حصل وقدر يحلله بعينه السحريه، وعرف كمان ان فيران مش شخص طبيعي، لا ده شكلها
بتستخدم سيف نادر. المهم بتطلع فيران تتمشى في الغابه، والراجل الغريب ده بيروح وراها بيعرفها بنفسه وانه حداد المدينه. بيقول لها انا شفت قتالك مع المرتزقه وانت محتاجه درع، ايه رايك تيجي معايا وتشوفي شغلي؟ السيف بيقول لها وماله، ليه لا، تعالي نشوف. بياخدها الراجل معاه وبيبقى الناس مستغربه ازاي اقوى حداد في مدينتهم بيعرض دروعه على بنت صغيره زي دي، اكيد في في الموضوع. الحداد فعلا بقى بياخدها لمكانه وبيجيب لها حاجه جامده. السيف بيقول لها ايه الجمدان ده كله، ده مش بس قوي لا ده كمان شكله جميل عليكي، اسالي كده اخبار السيوف عنده ايه. لسه فران هتساله، الحداد بيقول لها بسم الله ما شاء الله، السيف اللي معاكي ده شكله نادر. فران على طول بقى لما بتسمعه بتقلق منه كده وبترجع لورا. الحداد بيقول لها لا ما تخافيش، انا بس اول مره اشوف سيف بالذكاء ده. بتقوله عرفت ازاي؟ بيقول لها زي ما انت شايفه كده انا عيني مميزه، يعني اقدر اقيم اي حاجه حتى لو كانت حاطه حاجز زي ما السيف اللي معاكي ده عامل يعني. بس ما تخافوش مني، انا مش مصدر قلق، يعني انا مجرد حداد فضولي مش اكتر. السيف بيقول له طب ما انت عندك سيوف كتير اقوى مني، امال في ايه؟ الحداد بيقول له بسم الله ما شاء الله، وعندك كمان القدره على التخاطر، ده ايه الحلاوه ديت؟ بس عموما يعني يا عم السيف كل السيوف اللي على الرف ديت اي كلام، هي قويه بس مش بنفس قوتك. يعني عندك مثلا السيف ده ال100 عندك بتساوي 200 عنده، حتى جربي تضربي كده يا فران. فران بتسمع الكلام فعلا وبتتاكد ان الراجل ده مش نصاب. ومن هنا بقى بتبدا فران ومعلمها يثقوا في الراجل ده. بيبقى سيف فران بقى طاير من الفرحه علشان الحداد قادر يطوره حتى انه وصل قوته من 1000 ل 2000، ودي بالنسبه للمغامرين حاجه جامده. الحداد بعدها بقى بيقول له ما تعرفش بقى مين اللي صنعك ولا اسمك ايه يعني؟ السيف بيقول له كان نفسي والله بس انا مش فاكر اي حاجه. الحداد بيقول له اكيد الحداد اللي عملك حداد تقيل قوي، شكله اسطوري علشان قدر يصنع سيف بالذكاء ده. بس ما علينا يعني، مش عاوز اطول في الكلام علشان ما تتغرش. السيف بقى بيتصدم كده وبيقول له يعني انا الحداد اللي عمل لي اسطوري؟ طب الحداد ده عمل سيوف غيري ولا ايه؟ الحداد بيقول له ايوه في 5 سيوف زيك، هم حاليا اقوى منك ولكن انت ناقصك حاجه واحده، ناقصك الخبره اللي هتخليك تتطور عنهم. السيف بقى لما بيسمع الكلام بيفرح جدا وبيقول له خلاص تمام يا عم. بعدها بقى فران بتتمشى في المكان وبيسالها الحداد لو كانت عاوزه سيف تاني من عنده. فالسيف بيرد عليه وبيقول له ما اعتقدش يعني هتحتاج غيري، احنا بس عايزين منك طلب، لو تقدر تعمل لي جراب علشان فران تقدر تشيلني. الحداد بيقول له بس كده؟ عينيا يا عم. بيطلع له السيف بقى باقي مقتنيات الغيلان اللي موتوها، والحداد بيتصدم بيقول له ايه كل ده يا عم؟ ده انا اقدر اعمل اقوى جرابات ودروع في العالم بالمواد دي. السيف بيقول له ما لازم علشان احنا معناش فلوس ندفع لك. الحداد بيقول له يا عم عادي، هاخد بس شويه من المقتنيات بتاعتكم دي وعاوزك تديني شهر وانا هعمل لك اجمد جراب في المدينه. انا واثق اصلا فيك يا فران انك هتكوني افضل مغامره على الاطلاق. فران بقى بتشكره وبتطلع تاني على المدينه. اخيرا بتروح تشتري هدوم بدل اللي عليها، كمان بتشتري اطباق علشان معلمها يطبخ لها الاكل اللي بتحبه، وبتاخده وبيروحوا على الفندق علشان يريحوا شويه لان يومهم كان صعب وطويل جدا. وهم قاعدين بقى بيفضفضوا شويه وبيقول لها السيف لازم تنامي علشان عندنا مهام كتير بكره، بس عايزين نحط استراتيجيه للمهام الاول ونرتبها يعني على حسب الاهميه ونطور قدراتنا برضه على حسب احتياجاتنا. بتقول له انت صح، انا فكرت في كده برضه. شفت دوناردام عالج نفسه ازاي بعد ما عورته في ايده؟ احنا كمان عايزين نطور مستوى العلاج عندنا. السيف بيقول لها تمام ارتاح انت بس دلوقتي وبكره هنعمل كل حاجه. وفعلا تاني يوم بيروحوا على الغابه يجمعوا شويه نباتات يعملوا بيهم اكل والدنيا تمام. بس فجاه فيران بتسمع صوت هجوم وبتروح جري علشان تشوفه. بيبقى في بقى مجموعه من الغيلان بتهجم على 3 مغامرين مبتدئين. المغامرين كانوا خايفين على الاخر وخلاص الغيلان هتقتلهم. فيران بقى بتيجي في الوقت المناسب وبتطلع نارها وبتموت اول 3 غيلان، بس بتولع في الغابه. والسيف بيقول لها ولا يهمك نطفي ديت ونكمل ضرب في دول. فيران بقى بتفعل سحر الاسهم وبتموت مجموعه كبيره جدا من الغيلان. السيف بيقول لها ودلوقتي جه وقت الجد. وفعلا فيران بتطير في الجو وبتنزل صخور على الغيلان وبالقاضيه بتضرب اخر غول فيهم وبتقتله. المغامرين بقى المبتدئين كانوا واقفين مش مستوعبين اي حاجه ومش عارفين هي اصلا قدرت تهزمهم ازاي. فيران بقى هي كمان بتستخدم عليهم سحر العلاج وبتعالجهم. والسيف بيقول لها بكده يبقى اضفنا مهاره العلاج لمهارتنا، احنا بقى كده تمام. بتشكرها بقى المغامره وفيران بتقول لها لا عادي انا كده مبتدئه يعني واديني بتعلم. بيسالها واحد تاني بقى وبيقول لها طب مش هتاخدي جوائز الوحوش دي؟ بتقول له لا انا باخد جوائز من الغيلان المتطوره بس. بتقول لها المغامره ما دول فيهم وحوش متطوره وده معناه ان ملك الغيلان ديت قريب مننا خالص، وده بيبقى جاي علشان يغزو العالم ويسيطر على البشر، وده اللي بنسميه غزو الوحوش. وكمان بيعرفها المغامر التاني انهم يقدروا يدمروا المدن الكبرى وبكده اليسا هتبقى في خطر، واللي هي المدينه اللي هم جايين منها يعني احنا لازم نبلغهم في المدينه. المغامره بقى بتقول لهم انا فعلا بلغت. فيران بتقول لها حلو على ما يجوا بقى هتعامل انا بنفسي مع الباقي. السيف بيقول لها انت متاكده من قرارك؟ دول كتير جدا. فيران بترد عليه وبتقول انا مش هفضل ضعيفه كده كتير وبصراحه يعني نو ريسك نو فن. بيقول لها تمام خلي بالك بقى في كتير منهم جايين عليكي. بتقول له يلا بينا وعلى طول بتهجم عليهم تموت مجموعه بالنار وتموت مجموعه بخفتها في الحركه والدنيا تمام. بتصد بعدها كل الضربات بتاعتهم ومستواها بيزيد بشكل جبار لحد بقى لما واحد من الغيلان بيصيبها. فيران بقى مش راضي
راضيه تستسلم وعايزه تثبت لنفسها انها بقت اقوى. بتستجمع قوتها وبتهجم على الغيلان تاني وبتخلص على عدد كبير منهم، بس واحد فيهم بيرمي عليها سهم وبيصيبها تاني. السيف بيعالجها وبتكمل القتال لحد لما بتخلص عليهم كلهم، وبعدها بيطلعوا على الحداد اللي بيتفاجئ بشكل فرعون. وايه اللي بهدلها كده؟ بتقول له مفيش، دخلت في قتال يعني مع شويه غيلان بس كده. بيقول لها بقى ودول عددهم كام اللي يعملوا فيكي كده؟ السيف بيقول له يعني شويه حلوين يجي 100 كده. الحداد بيقول لها يخرب بيتك اللي ورطك كده. السيف بيقول له سيبك يا عم من البهدله دي، احنا محتاجينك تصلح معداتنا وتخلص الجراب بتاعي علشان قريب قوي هندخل معركه كبيره. الحداد بقى ما بيبقاش فاهم حاجه، والسيف بيشرح له انهم لما كانوا في الغابه بيحاربوا الغيلان اكتشفوا العش اللي بيطلع عليهم غيلان كتير. فيران بقى كانت عايزه تدخله وتموتهم، بس قوتها ساعتها كانت في الارض بسبب القتال اللي كنا لسه مخلصينه. فروحنا بقى نجمع الكريستالات من الغيلان اللي قتلناها، وجالنا مجموعه من المغامرين كانوا مستغربين من اللي فيران عملته، واستغربوا اكتر لما لقوا عش الغيلان لانه ما كانش موجود من فتره. فواحد بقى قال لنا ان ده دونجوان مش عادي، وكمان طلب من فيران تروح لقائد العشيره. ولما رحنا دوناردام قعد يزعق فيها ويسالنا على عدد الغيلان، ولما قلت لهم ان عددهم كان كتير جدا واحد من المغامرين بيقول ان ده دونجوان مش مجرد عش غيلان، قائد العشيره اتخض وعلى طول اصدر قرار بدخول العش ده وتنظيفه لانهم كده هيسببوا خطوره على المدينه. بعدها الحداد بقى بيقول لها علشان كده رفعوا رتبتك. بيبدا يصلح لها سيفها وبيكلمها شويه عن الدونجوان، بيقول لها ده مكان خطير جدا. فجاه بنلاقيه ظهر كده ويقول له زعيم بيتحكم فيه من خلال لهب الدونجوان. الزعيم ده بقى بيبقى ذكي جدا ومش سهل تسيطري عليه، بيبقى عامل بقى كل احتياطاته لو حد هجم عليه علشان الدونجوان ده بيبقى مليان ثروات وذهب يكفي المدينه بالكامل، فانت هتاخدي مكافآت كتيره منه لو قدرتي تخلصيه. فيران بقى بتفرح وبتقول له يا دوب الحق امشي انا. الحداد بيقول لها خلي بالك على نفسك وانا ان شاء الله خلصت جراب السيف قريب. بترجع بقى فيران على اوضتها تغير هدومها وتغسل سيفها بعد اليوم المبهدل اللي كانت فيه ده، وبعد ما قتلت عدد كبير جدا من الغيلان. بتجيلها بقى نيل وبتقول لها انها عايزه تتكلم معاها، بتاخدها وبيروحوا مطعم قريب وبياكلوا حاجه خفيفه. بتقول لها نيل واخده سيف معاك الحمام ليه؟ ما تعرفيش ان ده غلط؟ مش معنى انك مغامره يبقى مسموح ليكي تعملي كده. وبعدين سمعت انك هتروحي في مهمه تنظيف الدونجوان، الكلام ده صح؟ حتى لو صح خلي بالك بقى علشان جوست نائب القائد ده راجل ما بيحبش المغامرين. اماندا لو كانت هنا ما كنتش اقلق عليكي، لكنها مش موجوده للاسف. فيران بتقول لها انا سمعت الاسم ده قبل كده. نيل بتقول لها دي مغامره مصنفه من الفئه الاولى ما حدش بيقدر عليها، بس للاسف كل مغامرين الفئه الاولى اتبعتوا في رحله لسهول مارو. فيران بتقول لها طب احكي لي اكتر عن الدونجوان. نيل بتقول لها كل معلوماتي عنه انه مكان فوضوي بيعيش فيه وحوش كتيره جدا لهم سيد واحد بيسموه شيطان، والشيطان ده بيتحكم في مجموعه كبيره من الغيلان وكمان شويه من الوحوش الصغيره وما بيقدروش يخرجوا عن طوعه. السيف بقى بيقول لها يبقى اللي احنا قتلناهم دول المجموعات الصغيره لسه هنقابل سيدهم. نيل بقى بتبقى لسه بتكمل كلامها بس فيران راحت في 7 نومه. وتاني يوم فيران بقى بتروح للحداد علشان تجيب منه جراب السيف وتبدا رحلتها لتنظيف الدونجوان. في الوقت ده دوناردان بيديهم الاوامر وانهم لازم يقضوا على الوحوش الصغيره الاول وبعدين يموتوا ملك وملكه الغيلان وبعدين يعني يدخلوا لسيد الدونجوان. وفجاه بيقطع كلامه ده مجموعه من الغيلان بتطلع عليهم. المغامرين بيبداوا على طول في التعامل معاهم. فيران كانت واقفه مش عارفه تعمل ايه، ولكن بتشوف مجموعه كبيره من الغيلان عند باب الكهف. بتقرر تروح عليهم وتموتهم، بس وهي رايحه بتلاقي غول هيموت واحد من المغامرين، فبتروح عليه وبتموته. ولسه هتكمل طريقها لباب الكهف بيكون باقي المغامرين سدوا عليها الطريق، فبتقول في نفسها لا مش معقول هياخدوا هم كل الكريستالات وانا مش هاخد حاجه. بتشغل سحرها وبتطير من فوقهم كلهم وبتوصل هي للغيلان اللي على الباب، وبمساعده سيفها ومعلمها بتستخدم النار وبتخلص على كل الغيلان الموجوده واللي بلا نفع يعني وما فيهاش اي كريستالات. السيف بقى بيقول لها سيبي الغيلان العبيطه ديت وخلينا ندور على غيرهم، المغامرين اللي هنا هيتعاملوا معاهم ويلا بينا بقى احنا عايزين غيلان من ام كريستالات، عايزين نطور قوتنا. وفعلا بيبدا المغامرين التانيين يموتوا الغيلان اللي بتقابلهم. فيران بتركز بس على الغيلان اللي فيها كريستالات لان دي اللي هتفيدها وهتزود من قوه معلمها. دوناردان بقى والمغامرين بداوا يشكوا في فران، اصل ايه ده كل الغيلان اللي بيموتوها ما فيهاش كريستالات وهم اصلا مطلوب منهم الكريستالات دي علشان يودوها لقائد العشيره. المغامرين بقى بيشكوا في فران وبيقولوا اكيد هي اللي اخذت الكريستالات وده لانها هي الوحيده اللي دخلت قبلنا. دوناردان بقى بيقول لهم حتى لو هي اللي اخذتهم احنا دلوقتي لازم نلحقها، دي بنت صغيره وممكن يحصل لها اي حاجه. بنروح احنا بقى لفران اللي دخلت الكهف من جوه، لقت اشكال جديده للغيلان. بتقول للسيف احنا باين علينا اتورطنا ولا ايه؟ بيقول لها حتى لو اتورطنا ما دام اخدنا خطوه يبقى لازم نبقى قدها، انت بس استجمعي معايا قوتك وهنخلص عليهم. فران بقى ما بتلحقش تجيب قوه معلمها كلها وبتلاقي ان الغيلان ماتت. بتقول له بعدها انت عبيط ولا
ولا ايه يا معلمي؟ هم دول الملك والملكه اللي محدش بيقدر يقهرهم، ده انا حتى ما لحقتش اقتلهم. بتكمل ماشي جوه الكهف بقى لغايه لما بتقابل بوابه، بتدخل فيها والبوابه بتقفل عليها، وفجاه بيطلع لها مجموعه كبيره من الخفافيش. السيف بيقول لها اهدي ما تتوتريش، بما ان عددهم كبير يبقى لازم نضربهم الضربه العظيمه علشان نخلص عليهم مره واحده. وفعلا بالانفجار الثلاثي بتخلص عليهم ومستواها بيزيد لليفل 17. بتكمل طريقها بقى وبتقابل بوابه تانية غريبه، كل ما تقرب منها تحس الطاقه بتشدها. السيف بقى هو كمان بيحس وبيقول لها لا اقفي، محتاجين نجهز نفسنا الاول. بيرفع لها مستوى حمايتها الليفل عالي، وبيرفع لها كمان مستوى التاقلم على الحالات الغريبه علشان تبقى مستعده لاي حاجه تظهر قدامها. بيشجعها كمان وبيقول لها انهم لو خرجوا من هنا بخير وقدرت على ملك وملكه الغيلان هيقدم لها طبق كاري يعدل مزاجها، وهي كل اللي عليها تفضل شجاعه للاخر. فران بقى لما بتسمع الكلام بتتحمس وبتقول له يلا بينا ندخل. في الوقت ده بتبقى نيلا قلقانه عليهم وراحت للقائد تحاول معاه وتخليه يرجع عن اللي في دماغه ويخلي دوناردام يرجع من الكهف. القائد بيقول لها ما تخافيش، الكهف ما فيهوش وحوش غريبه، كلهم يعني شويه غيلان عبيطه كده، المغامرين هيقدروا يخلصوا عليهم وهيجوا على طول. بس يا صديقي دوناردام بيبقى في الكهف واقف قدام بوابه اللي فران دخلت منها من شويه، مش عارف يعديها لانها قفلت بعد ما فران دخلت. بنروح احنا بقى جوه لفران اللي ظهر لها وحش عملاق احصائياته معديه ال1000 وعنده مهارات اضافيه منها سحر الظلام، ووحش قادر على تدمير المدينه باكملها. السيف لما بيشوفه بيقول لها انا اول مره اقابل وحش بالقوه ديت. الوحش بقى بيقول لفران ما تقوليليش انك خايفه، جايه هنا برجليكي وخايفه. فران بتقول انا مش خايفه، بيقول لها باين عليك الضعف والتوتر وطبيعي يعني تبقى خايفه قدام قوتي دي. بيقطع توترها ده شخص ضعيف بيأمر الوحش انه يخلص عليها. السيف بيتعرف عليه وبيلاقي احصائياته عبيطه خالص وكلها منخفضه. بيقول لها ده اكيد سيد الدنجوان وهو المتحكم في الوحش العملاق ده. وفعلا الراجل ده ما كانش مبطل كلام وعمال يأمر الوحش انه يخلص على فران. السيف بيقول لها بس ازاي شخص ضعيف زي ده يتحكم في وحش بالقوه دي؟ اكيد في حاجه غلط. الضعيف بيقول لها انت بقى من البشر وقدرت تدخلي كهفي، هو علشان كده انا لازم اطور من نفسي بقى واعيد صياغتي، وانا بغزو البشر مره تانية. طول ما انا قادر اجدد وحوش كتيره يبقى عندي القدره ان اغزو البشر. الوحش العملاق بقى بيقول له ارحمنا صدعتنا. الضعيف بيتصدم، هو ده عبيط ولا ايه؟ ازاي ما عادش بيسمع كلامي؟ الوحش بيقول له من النهارده انا هحارب لوحدي وبدماغي، ابعد عني بقى علشان ما موتكش، وبعدين دي طفله يعني مش هتاخد مجهود. بيبدا السيف بقى انه يساعد فران ويمدها بقوته والوحش بيهجم عليهم، ولكن السيف بيتصدى له بس الوحش اقوى بمراحل وبيهجم عليهم مره تانية. فران بقى لسه بتحاول تحافظ على ثباتها ومتماسكه رغم قوته. الوحش بقى بيقول لها جميل منك خالص، قوه السيف بتاعتك كبيره ولازم اخدها منك. بيستعمل سحر الظلام وبيروح ورا البنت وبيقطع لها ايديها، بيطير منها السيف وخلاص شكلها دي النهايه. بس انت فاكر بقى ان السيف هيسكت يا صديقي؟ لا والله، بيستخدم الفكر الموازي، بيحرك نفسه وبيرجع لصاحبته مره تانية، بيعالج لها ايديها، بيطمنها وبيقول لها ما تقلقيش انا معاكي. الوحش بقى بيقول لها ده شكل السيف بتاعك ده قوي اقوى من حساباتي وعلشان كده لازم اقتلكم. بيهجم عليهم تاني ولكن السيف بيتصدى. بيبدا الوحش يلعبهم بسحر الظلام بتاعه، ولكن معلم فران اكتشف لعبته، عرف ان الوحش بيظهر من الظل اللي جسم فران بيعملها، وبعدها بيصد كل محاولات الوحش في انه يموت فران. بيضم قوته لقوتها، بيهجم على الوحش وبيقطع له دراعه، بس الوحش بيضرب فران وبيبعدها عنه. قوه علاجه عاليه جدا وبيعالج نفسه في ثواني. السيف بيقول لها كان على عيني اساعدك ونقضي عليه، بس زي ما انت شايفه كده شكل الوحش ده ما حدش هيقدر عليه، احنا على الاقل هنحاول نقتله، ولو خلاص قربنا ننهزم استخدمي جناحات المساعده واخرجي من المكان ده. فران بتسمع الكلام وبتهجم على الوحش بكل غباء، ولكن ضرباتها بالنسبه له ضعيفه جدا. والوحش بيقول لها انا عجبني سرعتك وقوه ضرباتك وعلشان كده هاخد منك قوه سيفك، ده شكله سيف اسطوري. وفعلا بسحره بيقدر يسحب منها قوتها، والسيف كان بيحاول يمنع اللي بيحصل، بس طاقه الوحش ده كانت عاليه جدا وقدرت انها تاخد الطاقه بسهوله، مفكرها خلاص هتموت، ولكن السيف بيشارك قوته معاها تاني. وبكده الوحش سرق القوه الوهميه. سيد الدنجوان هو كمان كان عمال يطلع عليهم غيلان صغيره وفيران بتموتهم كلهم. الوحش بيقول له كفايه عليك كده، انا هتصرف من دماغي. بيوجه كل قوته على فران والبنت بيغمى عليها من قوه الضربه. دوناردان بقى وباقي المغامرين واقفين قدام البوابه وسامعين صوت غريب جدا. ايوه بيقولوا اكيد فران بتتاذى جوه، بيحاولوا يفتحوا البوابه بالقوه ولكن مش قادرين. فران بقى بتقوم مره تانية وبتقف ند للوحش. معلمها بيقول لها يا بنت انت مش حمل القتال ده، انسحبي وخلاص. فران بتقول انا معاك، انا مش في نفس قوته ايوه، بس ده لو سيبناه هيروح يدمر المدينه ويموت ناس كتير ابرياء. بتفتكر بعدها نيل والحداد وبتقول له دول ذنبهم ايه يموتوا، احنا لازم نقاومه، لازم نخلص عليه قبل ما يأذي اي حد تاني، اديني قوتك ويلا بينا يا معلمي. السيف لما بيسمع الكلام بيستغرب من قوه فران واصرارها وبيقول لها ما دام ده اللي انت عايزاه فكمان ده هيبقى اللي انا عايزه، انا قلت احميكي في اي وقت ومش هتخلى عن كلامي، خد القوه اللي انت عايزاها ويلا بينا نبدا. وفعلا السيف بيحلل احصائيات الوحش وبيلاقي كلها ماكس، ما عندوش ولا نقطه
الضعف. الوحش فعلا بيبدا يستخدم عليهم كل قوته، مره الظل ومره الكهرباء، وبيدمر عليهم المكان. فيران كل اللي عليها انها تجري وبتحاول تفادي كل الحاجات اللي بتقع عليها. السيف بيقول لها انا جات لي فكره، احنا نستهدف سيد الدنجوان ده، هو المتحكم فيه، واكيد بعدها قوه الوحش هتقل. انا سمعت اصلا دوناردام وهو بيقول كده، وفعلا بتبدا في الهجوم على سيد الدنجوان، بس الوحش بياخد باله بيوقف هجومها. فيران بتقول لمعلمها هنعمل ايه؟ شكل الوحش اخد باله. السيف بيقول لها احنا كده اكتشفنا نقطه ضعفه، نركز على الهدف واحنا هنخلص عليه. وبعدها فيران بتستخدم قوتها وبتطلع نار وبتوجهها كلها على سيد الدنجوان. الوحش بيحاوطه وبيحميه علشان طاقته ما تقلش. السيف هو كمان بيقول لها احنا كده وقفنا هجوم الوحش، يلا بقى جهزي علشان نهجم عليه، بس كوني مستعده انك هتوقفي النار ديت وتنطلق عليه باقصى سرعه. بتعمل زي ما السيف بيقول لها، بس الوحش بيفاجئها بيصد الضربه وبيكفيها على وشها. معلمها بيقول لها حلو ده، احنا كده مش هنعرف نخلص عليه، بصي انت هترميني في اتجاه سيد الدنجوان وتحاربي انت الوحش لغايه لما اخلص عليه. فيران بتسمع الكلام وبتبدا توجه نارها على الوحش. السيف هو كمان بينطلق في طريقه لسيد الدنجوان، والوحش بيحس بالغدر منهم، بيعمل عازل على سيده علشان يحميه. على طول السيف بقى بيستخدم التحريك الذاتي وبيغير اتجاهه وبيصيب الوحش. الوحش بيحاول يمنعه، ولكن السيف بيستخدم كل قوته وبيوصل لكريستالته الاخيره بيخلص عليه. الوحش فعلا بيقع على الارض وبيتكسر 100 حته. فيران بقى لما بتشوفه بتجري عليه وبتعيط مفكره انه خلاص ما عادش موجود، ولكن السيف بيفاجئها وبيقول لها الله الكريستاله ديت حلوه قوي. فيران بقى بتتصدم وبتقول انا كنت فكرتك خلاص مت، انت ليه بتعمل كده؟ السيف بيقول لها ما تقلقيش، الكريستاله ديت قادره انها ترجعني زي ما كنت عادي. سيد الدنجوان بقى لقى نفسه لوحده في الوقت ده، فرع علشان يطلع وحوش تانية تدافع عنه يعني. بس انت بقى مفكر ان فران هتسيبها صديقي؟ لا والله، بتجيله وبتقول له مش كفايه بقى، ده انت مطلع عينينا من بدري يا اخي. بيقول لها طول ما الجوهره اللي في ايدي ديت معايا فانا هقدر اتحكم في كل وحوش العالم. فران بتقول له بسيطه قوي وبتقطع له ايده، لسه هتموته بتلاقيه مات لوحده اصلا، وتحس انه عر قوي يا صديقي. ما علينا. ومن هنا بقى بينضف الدنجوان من كل وحوشه وبتطلع ثرواته. بيجي لها بقى دوناردام وبيقول لها ايه اللي حصل؟ البوابه اتفتحت لوحدها، انت هزمت سيد الدنجوان ولا ايه؟ فبتقول له ايوه هو مرمي هناك اهوت. كل المغامرين بقى لما بيشوفوها بيتصدموا لانها تقريبا عملت كل حاجه لوحدها. دوناردام هو كمان بيحييها وبيقول لها انا مبسوط بيكي، ولكن فجاه بيزعق لها وبيقول لها احنا مش متفقين على قواعد ما نتخطاهاش؟ مش قلنا ما حدش يسيبنا ويمشي لوحده؟ انت دخلت تحارب سيد الدنجوان لوحدك ليه؟ افرضي كان موتك كنا هنعمل ايه ساعتها؟ فيران بقى بتنطفي بعد ما كان كلها حماس وبتمشي معاهم وهي زعلانه. معلمها بيقول لها انت حزينه ليه؟ المفروض تفرحي، انت خلاص وصلت للمستوى 25. بتقول له بس بقى اسكت خالص، شايفني بتهزق وواقف ما بتعملش حاجه، انت اصلا معلم ما فيش منك فايده. بيقول لها على فكره كنت بفكر اجهز لك الكاري ازاي، مش انا كنت وعدك. فيران بقى لما بتسمع سيره الكاري بتفرح جدا وبترجع لها حماستها تاني، والدنيا اخر روقان. بيرجعوا بقى على المدينه وبتروح فيران لقائد العشيره اللي بيحييها على شجاعتها وجرأتها اللي خلتها تنظف الدنجوان لوحدها. بيقول لها بس الدنجوان ده كان له سيد، والسيد ده اكيد معاه كريستالات ثمينه، امال الكريستالات دي راحت فين؟ السيف بيقول لها انا كنت عامل حسابي على السؤال ده، قولي له اتكسرت واحنا بنقاتل فما عرفتش احافظ عليها. فعلا فيران بتسمع كلام السيف وبتقول للقائد زي ما السيف قال لها، بس القائد كمان كان عامل حسابه وبيقول لها انا كنت متوقع الاجابه دي، علشان كده احب اعرفك ده غوست، وده بقى يبقى عراف المدينه اللي تقريبا عارف كل حاجه. وبيقول لها بقى مش هتبطلي كذب ولا ايه؟ بعد ما العراف بيقول لفران مش هتبطلي كذب بقى، بتفتكر كلام نيل لما قالت لها ان غوست ده ما بيحبش حد من المغامرين، فخلي بالك منه. غوست كمان ما كانش سايبها وعمال يترخم عليها وبيقول لها كذبك ده مش هيطول، انا كده كده هقدر اتعرف عليكي، وبيستخدم عينه علشان يقدر يحللها. قائد العشيره بقى بيقول له انت متاكد انها بتكذب؟ غوست بيقول له طبعا، دي بتقول لك الكريستالات اختفت، هو في كريستالات بتختفي؟ فران بتقول له لا انا مش كذابه. بتخلي السيف يتعرف على مهارات غوست وبتلاقي مهاراته كلها عبيطه، فارس من المستوى الاول ما وصلش حتى الليفل 30، كل اللي عنده او موهبته يعني هي ثقته وطريقه اقناعه ومهارات الخداع اللي بتخلي الناس كلها تصدقه. وبما انه راجل نبيل يعني فما حدش هيكذبه ولا هيدوروا وراه اذا كان كلامه صدق ولا كذب. فران بقى بتقول له مهاره الخداع ده ايه الحلاوه ديت؟ طب والله حلوه تعالى ناخدها منك. السيف بيقول لها فهمت، انت عايزه تسرقي منه مهاراته زي ما الوحش كان عايز يعمل معاكي صح؟ بتقول له بالظبط كده، انت شكلك بدات تفهمني. غوست بقى كان عمال يزعق لقائد العشيره وبيطلب منه انه يسلم البنت ديت للفرسان وهم هيحاسبوها او هيتعاملوا معاها يعني بالطريقه الصحيحه. قائد العشيره بيقول له ده بس انت ما تعرفش مين دي مش مغامره عاديه، لا دي موتت شيطان الدنجوان لوحدها. غوست بيقول له لوحدها؟ طب ما كده يبقى فعلا كذابه، فين الثروه والكريستالات اللي كانت في الدنجوان؟ القائد بيقول له لا ما انا مش هستنى لما انت تسال على الكريستالات، كل الحاجات دي اتسلمت للنقابه يا غالي، الناس دي ضحت بحياتها علشان يطهروا الدنجوان، وانت وكل النبلاء اللي زيك ما حدش فيكم فكر يشارك حتى، فما تجيش انت دلوقتي بقى وتسالني فين الثروات اللي كانت فيه. السيف بقى
بقى بيقول في باله ايوه كده يا قائد اجلد امه، شكلنا هنستمتع جامد يا فران، باين كده في مشكله كبيره ما بين القائد والفرسان. بتتدخل فران بقى على طول وبتقول لهم اهدوا بس انا هديلكم دول علشان تتصالحوا. غص بيقول لها هتدينا كريستالات ولا ايه؟ فران بتقول له لا، وبتطلع له قرون الغيلان بيضربها بقى في ايديها وبيرميهم منها. بيقول لها انت جايه تهنينا ولا ايه؟ جايبه لنا شويه قرون ملهاش اي فايده وجايه بتذلينا بيهم. فران بقى لما بتسمعه بتتضايق، والسيف بيقول لها ها ناويه على ايه؟ بتقول له هقتله. بيقول لها اهدي بس ده راجل نبيل، ولو قتلت راجل نبيل في مكتب القائد اسمك هيتسجل في تاريخ المدينه كلها ومش بعيد يطردوكوا منها. بس انا عندي فكره، يعني فاكره مهاراته ايه رايك ناخدها منه؟ بتقول له فكره جامده يا معلم، يلا بينا. بتاخد منه مهاراته فعلا وبتقعد تساله اسئله مختلفه وعشوائيه وتشوف رد فعله، هل لسه كذاب زي ما هو ولا خلاص ما عادش يقدر يخدع حد. بس اللي بيحصل يا صديقي ان غوست بقى عبيط خالص ومش عارف يجاوب على اسئلتها ولا حتى بقى واقف على بعضه، متوتر وعمال يعمل حركات غريبه، ولما بيتزنق بيسيبهم وبيمشي. بتجيلهم بقى نيل علشان تبارك لفران على اللي عملته. بتسال بعدها القائد عن غوست وهو ليه طالع متوتر ومتلخبط كده، فبيقول لها انا مش عارف والله فران عملت فيه ايه، بس شكله ما عادش مظبوط يعني. نيل بتقول له ده راجل نبيل يخرب بيتك. القائد بيقول لها ده عبيط وضعيف، كل الناس بتهتم بيه بس علشان هو من عيله مهمه، لكن لو على الفروسيه فهو لا يفقه فيها اي شيء، كل اللي عليه ان هو يلعب ويسهر وخلاص. وخلي بالك بقى لما بيحب يأذي اي حد بيأجر ناس يأذيه، فهو مش هيسيبك في حالك وخدي حذرك الفتره اللي جايه. بيسأل نيل بعدها بقى وبيقول لها هل كل شيء جاهز ولا لا؟ بتقول له طبعا. بيقول لها حلو، اعمل حسابك بقى يا فران انت ترقيتي في النقابه ومستواك اترفع. بتفرح فران جدا بالترقيه وبيقول لها مش بس كده لا، وانت نازله كمان روحي مع نيل علشان تاخدي مكافئتك. فران بتشكره تاني وبتطلع مع نيل تاخد المكافاه. كل المغامرين الموجودين كانوا بيهنوها، والسيف بيقول لها لازم تعملي واجب مع الناس اللي بتحبك وكانوا في ظهرك دي. فران بقى بتسمع الكلام وبتعزمهم على المشروبات النهارده. بتروح بعدها علشان تنام بعد يوم طويل، وبتحلم بقى بالكاري اللي معلمها وعدها بيه. وغوست بقى كمان حاله اتدهور وبقى مشرد في الشوارع وشكله اصعب على الكافر يعني. بيعدي الليل بسرعه. وتاني يوم بقى فران بتروح الغابه هي والسيف وبيطلعوا روح الشيف اللي جواهم، بيعمل لها الاكل وبتبقى طايره من الفرحه، وده لان الاكل كان طعمه جميل جدا. وبتقول في بالها هو ازاي حلو كده. بيخلصوا يومهم في الغابه وبتوحشهم اجواء المدينه. بترجع فران بقى المدينه وبيقابلها الحارس اللي على البوابه، بيرحب بيها وبيقول لها خلي بالك غوست بيدور عليكي، شكله اتغير خالص وبقى متبهدل وباين كده عايز ينتقم منك. بتكمل فران بقى طريقها وبيلاحظ السيف ان في حد بيراقبها، بيقول لها سيبك منه وكملي طريقك بس وانت واخده حذرك يعني. بتطلع على اقرب سطح ليها وبيطلع وراها اللي بيراقبها. بتبقى مستغربه من شكله، مين ده اصلا وليه بيراقبها؟ السيف بيقول لها انت مش عارفاه ولا ايه؟ ده غوست، وبعدين ايه اللي حصل فيه ده؟ وكمان احصائياته قلت عما كانت قبل كده. فران بتقول له ايه اللي جابك ورايا؟ بيقول لها علشان اموتك، انت تعملي فيا انا كده؟ تحولي لي من راجل شريف عنده مكانه لمجرد حساله؟ دلوقتي بس هتعرف ايه اللي هيحصل فيكي. بينادي بعدها على جوران، وده بقى قط ازرق غوست جايبه علشان يجيب له حقه من فران. فران بقى بتبقى مرعوبه منه لان القط ده ياما موت ناس من عيله فران. السيف بيقول لها ما تخافيش انا معاكي، وبعدين انا عاوزك تنشفي وتخلي كل اللي عمله في اهلك ده دافع ليكي وتقطعيه. بيبقى بقى غوست فرحان جامد وعمال يهلل، اخيرا هينتقم لنفسه ويرد كرامته. بس انت فاكر بقى ان هيحصل اللي في دماغه يا صديقي؟ لا والله. فران بقى بتبقى مستعده لجوران بكل قوتها، بس هو اقوى منها برضه. بيضربها وبيوقعها على الارض وبيستفزها بعيلتها. بيقول لها ياه اخيرا هسمع صوت تكسير عظام مره تانية، انت كنت فين من بدري؟ بيحط رجله على دماغها وبيقعد يهينها. وفران بتتذكر اهانه الراجل اللي كان بيتحكم فيها زمان. بتفتكر كمان تشجيع معلمها ليها بانها اقوى مغامره في المدينه. بتقف على رجليها مره تانية وجوران لسه هيضربها بالسيف، بتصد ضربته. بتقول له قلت لي بقى موتت كام واحد من عيلتي؟ بيقول لها 5 6 7 مش فاكر، بطلت اعد. بتقول له تمام، جهز نفسك بقى علشان هتتقطع حتت بعد الاشخاص اللي موتها من عيلتي. جوران بقى بيبقى فاكرها بتهزر، بس فران بضربه سريعه منها بتقطع رجله، بتقطع بعدها دراعه. بيقول لها انت عملت كده ازاي؟ انا اقوى منك مليون مره. بتقول له انت لسه فيك نفس ترد عليا؟ بوم بتطير رقبته. السيف بقى بيبقى مستغرب الثقه والقوه اللي فران بتتكلم بيها، وبيتاكد بعدها انها فعلا هتفضل تطور من نفسها علشان تبقى اقوى مغامره في المدينه. وده ياكد لك يا صديقي مقوله اتقي شر الحليم اذا غضب. المهم بقى كل ده بيحصل قدام غوست اللي كان قاعد بيعيط في زاويه ومرعوب من فران. بتبقى بقى عاوزه تضربه وتطير دماغه، بس بيجي لها اشاره من قائد العشيره. بتطلع فران تروح له وبتقول له دي مش طريقه تجيبني بيها. بيقول لها اعمل ايه؟ كان لازم اجيبك في اسرع وقت، بس ما علينا يعني مش موضوعنا. بتقول له ايوه بقى هو ايه موضوعنا؟ بيقول لها غوست هرب من القصر وسرق منه بضاعه كتير، هم طالبين مغامرين من المدينه دلوقتي يدوروا عليه ويمسكوه علشان ما يأذيش حد. فران بتقول له انا مالي بكل ده، في مكافاه يعني على اللي هيجيبه؟ بيقول لها وانت طالعه بقى عدي على نيل خدي مكافئتك. بس وفران طالعه بقى يا صديقي بتخبط في واحده غريبه كده، اللي اول لما بتشوف وشها بتحضنها جامد وبتقول لها قولي لي يا ماما. فران بقى مش طايقاها اصلا وعايزه تفلت منها باي طريقه، بس الست ديت مش سايباها
سايباها خالص وقاعده بتلزق فيها. قائد العشيره بقى بيقول لها ايه حيلك سيبيها في حالها بقى يا اماندا. فران بتقول له اماندا؟ بيقول لها دي تصنيفها اول واحده في مغامرين المدينه. السيف هو كمان بيشوف احصائياتها وبيلاقيها معديه. بيقول لفران دي باحصائياتها ديت لو قتلناها كلنا هتعمل مننا بطاطس محمره. اماندا بقى بتسلم على فران وبتحييها، وفران بتبقى مستغربه بتقول لها انت تعرفيني؟ بتقول لها وهل يخفى القمر؟ ده انت صوتك مسمع في المدينه كلها، مش انت اللي طهرت دنجوان لوحدك ولا ايه؟ ما تزعليش يعني على المقابله اللي ما كانتش لطيفه دي، اتمنى اشوفك تاني. فران بتقول لها انا ما اتمناش، يلا مع السلامه. بتبدا اماندا بقى تطاردها في كل مكان، في الغابه ومكتبه المدينه والشوارع، وحتى بتطلع لها في الحمام، مش سايباها تاخد نفسها حتى يا صديقي. فران بقى فاض بيها الكيل وبتروح تقول لنيل، بتقول لها ان الست الغريبه ديت ماشيه وراها في كل مكان. نيل بتقول لها اصل هي اكيد معجبه بيك وباصرارك، اصلها زمان كانت بتدير دار ايتام فكانت بتحب الاطفال الموجوده هناك، وكمان الاطفال كلها كانت بتحبها لدرجه انهم طلعوا عليها لقب الام الحنونه، فما تخافيش منها يعني هي شخص كويس عمرها ما هتاذيكي. بتدخل عليها اماندا فجاه بقى وبتقول لها بتتكلمي عليها ليه يا نيل؟ وهنا بقى بيشوفها باقي المغامرين اللي في الصاله ومصدومين ازاي مغامره قويه زي ديت جايه لحد هنا بنفسها، وازاي اصلا بتعمل اللي قدامها دول معامله مختلفه. بس يا صديقي اماندا جايه اصلا علشان فران، وبتقول لها شفتي تقابلنا تاني ازاي؟ اهو الصدف كده شكلها بتجمعنا. فران بتقول لها انت كذابه، انت اللي ماشيه وراها في كل مكان. اماندا بتقول لها مش مشكله، تقدري تقولي لي يا ماما في اي وقت. بتقطع بقى كلامهم نيل اللي بتقول لفران ان القائد عايزها. بتطلع فران تروح له وبيرحب بيها، بتقول له خير يا غالي، كل شويه عايزني كده؟ خير اللهم اجعله خير. بيقول لها يا ست ولا حاجه، معايا حاجه مهمه بس كنت عاوز اديها لك. بيطلع لها كريستالات من الدرج وبيقول لها دول كنت مجمعهم لما كنت مغامر صغير لسه، عايزه واحده منهم ولا لا؟ كل كريستاله من الكريستالات ديت من وحش عملاق وعندهم قوه كبيره جدا. السيف بيقول لها احنا عايزين ناخدهم بس انا حاسس انه بيخطط لحاجه. فران بتقول للقائد معقول هتديهم لي كده وخلاص؟ بيقول لها انا هديلك 2 منهم بس بشرط واحد. بتقول له شرط؟ بيقول لها هبعتك في مهمه في دنجوان جنب المدينه، عايزك تروحي مع المغامرين في هناك. بتقول له عش عناكب، المهمه ديت شكلها خطيره هقبلها منك ب10 كريستالات. بيقول لها طب قولي 3 حتى، انت ليه طماعه كده؟ بتنتهي المساومه ما بينهم يا صديقي بان فران بتقبل المهمه مقابل 5 كريستالات، وبتقول له بس اشمعنى يعني عايز تبعتني انا بالتحديد؟ بيقول لها ان الناس كلها بتتكلم عليكي في الشارع وبيقولوا انك اترقيتي بالواسطه يعني، واننا على علاقه بيكي من زمان، فعايزك تروحي مع المغامرين علشان تثبتي للكل انك الاحق بالترقيه ديت وتبعدي عننا الشبهات يعني، علشان النقابه حالها اتفقر من ساعه ما دخلتيها. وبعدين يعني لو انت رحتي هسمح لك تدخلي دنجوان تاني. بتقول له انت عرفت منين ان انا عاوز ادخل الدنجوان ده؟ بيقول لها عيب عليكي، ده انا قائد النقابه برضه، بس بصراحه يعني عرفت من مدير المكتبه اللي كنت بتساليه. بتقول له تمام ماشي انا قبلت مهمتك. بتكسر عليهم اماندا الباب بقى وبتقول لهم سمعت حواركم ده غصب عني والله، بس انا كمان هشارك في المهمه ديت. القائد بيقول لها بس المغامرين اللي هيروحوا هناك تصنيفهم ضعيف. بتقول له ولو انا خلاص قررت ان انا هشارك محدش هيقدر يمنعني. بيقول لها خلاص تمام زي ما تحب يا ستي. بتطلع فران بقى تتغدى وتدردش مع معلمها شويه والدنيا تمام. بتقول له تفتكر احنا كده عملنا الصح لما وافقنا على المهمه ديت؟ بيقول لها والله كله يهون لاجل الكريستالات الجامده دي، ده في 3 منهم من وحوش درجه ثالثه كان نفسي اخدهم، و2 تانيين من وحوش درجه ثانيه، يعني دول بقى هيروقوني على الاخر. فعلا بقى بيمتص الكريستالات وبيتطور مستواه وبتزيد احصائياته. وفران بتقول له ايوه بقى قول لي بقى ايه اللي انضاف لمهاراتك؟ بيقول لها مهارات كتيره قوي بس اهمها يعني اننا ممكن نستدعي حد يساعدنا لو وقعنا في خطر كبير. بيعدي الليل بقى وبيتجمع المغامرين علشان يبداوا رحلتهم في تطهير عش العناكب. بتقابلهم اماندا تاني ولسه فران مش طايقاها. بيبداوا المغامرين يعرفوا نفسهم، هو بيبقى فيهم كروس قائد مجموعه الحماه ومعاه 2 مساعدين يعني، فيهم كمان كراد قائد مجموعه التنين وهو كمان معاه مساعدينه. بس كراد ده بقى بيبقى باين عليه مغرور ومش طايق فران كده، وشكله هيبقى ما بينهم عداوه يا صديقي. بنروح بقى لثالث قائد وده بقى فريون، شكله طيب جدا بس قوته معديه، مغامر تصنيف تاني وقائد مجموعه الغابه وهو كمان معاه مساعدينه. بيجي بقى دور التعريف على اماندا بس بمجرد ما بتقول اسمها بيبقى الكل عارفها وكلهم مستغربين هو ايه اللي جاب مغامره زي ديت تنضم لهم اصلا؟ دول مجرد شويه مغامرين تصنيفهم تعبان يعني. بيطلب كروس بقى من فران تعرف عن نفسها بس هي مش بتبقى عارفه تقول ايه. بتقول لهم اهلا انا فران، مغامره جديده وبحب الكاري، سلام. السيف بيقول لها بذمتك ده وقته، هم دول عارفين يعني ايه كاري اصلا؟ كرات بقى بيقول لها انت بقى المغامره اللي على علاقه بقائد العشيره وخلتيه حتى يرقيكي بالواسطه، وبيرفع سيفه بقى في وشها. بيقول للكل بعدها احنا كده معانا العجوزه جايه تتسلى، يقصد اماندا بالكلام، والطفله المقربه بالقائد. وشكل المهمه ديت بدايتها كده مش عجباني. بتجيله بقى اماندا بنفسها وبتمسكه من دماغه وبتقول له قلت ايه يا غالي؟ سمعني كده تاني قلت ايه؟ بيتاسف لها كراد علشان تسيبه، ولما بتسيبه بيقول لهم خلاص نستثنى اماندا، لكن مش هطلع مهمه مع طفله بتستغل علاقتها علشان تترقى. البت ديت المفروض تكون في البيت، امها بتجهز لها الفطار. كروس بقى بيقطع كلامه وبيقول له مش وقت
كلامك ده؟ اماندا معانا كمراقب علشان هي لو حبت تشارك اصلا هتنجز المهمه قبل ما احنا نتحرك من مكاننا. فخليني بقى اشرح لكم هدفنا ايه في المهمه دي. احنا مهمتنا نقتل كل الوحوش اللي هتقابلنا وناخد البلورات من الدنجوان. كرات بيقول له دي حاجه سهله جدا، كل الوحوش اللي جوه اصلا مستوياتها ضعيفه. كروس بيقول له نخلي بالنا برضه، الدنجوان ده بيستمد قوه الوحوش وبيستخدمها في تجديد نفسه، كمان بيتقسم من جوه الغرف وده هيصعب علينا المهمه. كونوا مستعدين بقى ويلا بينا نبدا. بيبدا المغامرين فعلا يسلكوا طريقهم للدنجوان، ولسه السيف بيكرر كلام كروس عن البلورات والثروات اللي القائد عايزها، وفران كانت ماشيه وخلاص. بيبقى كراد بقى عايز يغفلها ويضربها في ظهرها بس بتبعد عنه في اخر لحظه وبيقع هو على وشه في البحر. فران بقى بتسال اماندا عن اللي حصل واماندا بتقول لها ولا حاجه، زمانه كان عاوز يستحمى. كراد بقى بيقول لها ما عادش الا العجوز كمان تتريق عليا. اماندا بتمسكه تاني وبتقول له انت ابني ما بتحرمش، بتهبده في الارض. بيكملوا طريقهم بقى وبيوصلوا للدنجوان اخيرا، بس وصلوا متاخر وكروس بيقول لهم مش مشكله ندخل الصبح، بس دلوقتي اقيم المخيمات علشان نبات فيها. بيولعوا النار وبيقسموا حراستهم على بعض. بيبقى دور فران في انها تحرسهم. بيجي لها كرات بقى وبيقول لها والله عيب علينا لما نخلي طفله ضعيفه استغلت علاقتها في الترقيه تحرسنا واحنا نايمين جنبها. فران بتقول له انا ما استغلتش حاجه واقدر احرسكم عادي، مالكش دعوه انت. كرات بقى بيجهز سيفه وبيقول لها ما دام انت حلوه كده ما تقومي وتوريني شطارتك. معلمها بيقول لها سيبك منه خلينا في مهمتنا احسن. كرات بقى مش ساكت وعمال بيستفز فيها برضه. فران جابت اخرها منه وبتسيب العصايه اللي بتقلب بيها النار. بتقوم له كده وبتقول له عاوز تواجهني؟ حاضر هواجهك حالا. السيف بيقول لها انت مستعده للي انت داخله عليه؟ فران بتقول له ايوه هو غلط وانا لازم اعلمه غلطه. كل الموجودين بقى مظلومين بس مبسوطين انهم هيشوفوا قتال جبار هيظهر لهم اخيرا قوه فران وكراد واحقيتهم بالمهمه ديت. بس قبل ما يبدا القتال بتحط فران حمايتها على المنطقه اللي هم مخيمين فيها، وده بيظلم المغامرين اكتر. ازاي عملت كده؟ دي لازم قوتها تكون فائقه. بتطلع فران بقى سيفها ولسه برضه كراد عمال يستفز فيها. بيقول لها سيف وطفله مفيش محارب بسيف هيقدر يهزم رمحي. بيهجم عليها ولكنها بتتصدى له. بيقف بعدها مستغرب. بتفاجئه يا كمان بسرعتها وبتجيله من ظهره. بيحاول بقى هو يصد ضرباتها السريعه ويضربها لكن هي بتصد ضربته وبتغرس سيفه في الارض. بتطير عليه بالرجل في وشه وتوقعه وبتفضل تضرب فيه بظهر السيف لغايه لما بينتهي القتال وبيشيلوا مساعدينه من تحتها. معلمها بقى بيقول لها القتال ده يخليهم يفكروا 1000 مره قبل ما يواجهوكي بعد كده. بتتفاجئ بقى فران هي كمان بعد ما بتخلص لما اماندا بتقول لها انها كمان عاوزه تقاتلها. فران مصدومه. اماندا بتقول لها ده مجرد تدريب علشان انا بقالي كتير ما اتدربتش وحاسه كتفي صدى. فران بتقول لها بس بشرط واحد، لو فزت ما عدتيش هتضايقني تاني. اماندا بتقول لها خلصانه بس لو انا فزت هتقولي لي يا ماما. فران بتقول لها تمام، ده حافز كويس ليا علشان ما اخسرش. فران بقى بتطلب من سيف هيسيبها تقتل لوحدها ولو حصل حاجه يعني يبقى يتدخل. بيقول لها بس انت كده هتتعبي. بتقول له سيبني بس هعتمد على نفسي. اماندا بقى بتطلع حزامها السحري وبتقاتل بجد. فران بقى ما كانتش مستوعبه دي مجنونه دي ولا ايه. اماندا بقى ما كانتش سايباها وبتضربها في كل مكان وفران بتحاول تصد الضربات بس جراد والشباب مصدومين من قوه اماندا وفران لسه بتدور على نقطه ضعف علشان تضربها. اماندا بتقول لها كفايه هزار بقى. بتدمج حزامها بالنار وبتضرب بيه فران. البنت بتتفادى الضربه وبيدخل الحزام في صخره كده وبيفرتكها. السيف بيقول لفران دي اكيد مجنونه، دي بتقاتل ولا كانها بتقاتل وحش مفترس. اماندا كمان بتقول لها ايه الشطاره ديت؟ اتفاديت الضربه بتاعتي؟ ده انا مش فاكره اخر مره حد اتفادى الضربه بتاعتي كانت امتى. اماندا لسه مستمره في توجيه ضرباتها وفران بتحاول ومش راضيه تستسلم. خلاص قررت انها هتهاجم بكل قوتها ولازم تفوز. بتستخدم الرياح علشان تزود سرعتها وبتستخدم كمان الفكر الموازي علشان تخلي السيف يتحكم في نفسه. اماندا كمان اخذت بالها من سرعه فران وبتزود سرعه حزامها وبتخليه يقابل فران ويعورها في جنبها. فران برضه رافضه تستسلم ولسه مكمله طريقها ناحيه اماندا. اماندا بتعمل درع حمايه تمنع بيه فران انها توصل لها علشان تقلل من قوتها. فران لسه بتحاول تستخدم تعويذها وبتطلع سحر الانفجار. بتفجر اماندا المكان كله كان مشتعل بالنار. كل المغامرين لما بيشوفوا المشهد ده بيتصدموا وجراد بيقول لهم ايه كميه العظمه دي اللي كنا فاكرينها طفله طلعت نينجا. كروس كمان بيجري يدور على اماندا بس بيلاقيها طالعه من وسط النار ما حصلهاش اي حاجه، لسه عندها طاقه تكمل المباراه. وفران بتقول لها لا طريق السلام انا وبيغمى عليها. بتجري عليها اماندا بقى وبتعالجها بس لسه فران نايمه مش قادره تقوم. السيف بقى بيقول لها عاش عليك يا بنتي خلتيها تجيب كل قوتها. فران بقى في دنيا تانية وعماله تحلم بامها واهتمامها بيها لما كانت صغيره. بتفوق من نومها بتلاقي اماندا في وشها واماندا بتقول لها ما تتعبيش نفسك. كروس وباقي الشباب هياخدوا بالهم من الحراسه. فران بتقول لها انت قويه جدا، جبت القوه ديت كلها منين؟ بس الحق يتقال انت خلاص هزمتيني وانا ما قدرتش عليكي. اماندا بتقول لها فاكره الوعد اللي كان قبل المباراه؟ فران بتقول لها فاكره. بتبقى الكلمه بقى تقيله على لسان فران ومش عاوزه تقولها يعني. اماندا بتقول لها لا مش لازم دلوقتي بس عايزاكي تثقي فيا وما تخافيش طول ما انا معاكي. فران بتقول لها تمام. بيكملوا الشباب طريقهم للعش وبيبدا كروس يعرفهم على المكان وانه بيتكون من 6 طوابق. بيبدا يشرح لهم مخاطر كل طابق وبيقول لهم
لهم ان الدور الاول مليان اعمده وعوائق حجريه وشويه وحوش بسيطه كده، بس دي مش مؤذيه قوي. الشباب بيقولوا له ما تقلقش هنخلص عليهم في اسرع وقت. اماندا كمان عماله تحكي لفران عن ماضيها علشان تكسب ثقتها، وبتقول لها زمان كان عندي ملجأ بربي فيه الاطفال. وواحد من الشباب بيقول لها ما كنتش عاوز اقطع كلامكم بس شكلنا داخلين على خطر. وكروس بيقول لها انه تم رصد مجموعه من الوحوش قدامنا، وكمان كورات بيقول لها ما تشيلوش هم انتوا هنخلص عليهم انا وفريقي. بيبقوا بقى مجموعه عناكب بسيطه وبيقدر فعلا انه يخلص عليهم. بيطمن باقي الشباب بقى بانه مش محتاج مساعدتهم على حاجه، واماندا بتقول لهم عاش عليكم. كروس بقى بيقول لهم انتم نجحتم فعلا في انكم تقضوا على المجموعه دي، بس انتم كده دمرتوها خالص، واحنا كان ممكن نستفيد بالخيوط بتاعتها لان سعرها غالي ونقدر نحافظ عليها ونرجعها للنقابه مع الجواهر. ومن هنا بقى اقدر اقول لكم اننا مش هنقدر نستعمل اي سحر يقضي على الخيوط دي، واكتر سحر بيأثر فيها هو سحر النار لانه ممكن يحرقها، فانت تخلي بالك بقى يا فران. فران بتقوله للدرجه دي سمعتي وحشه؟ ما علينا. بيطلعوا بقى للدور الثاني، بيبدا بقى يعرفهم انهم في الدور ده ممكن يلاقوا مجموعات حشرات مع العناكب. لسه فران بقى واماندا بيتسهروا مع بعض، وبتقول لها فران عايزه اتعلم اكتر عن المهارات والتقنيات والسحر. والسيب بيبقى مستغرب ازاي فران بتسال اماندا كده، معقول بدات ترتاح لها. اماندا بتقول لها بدات تثقي فيا اخيرا، هتقولي لي بقى يا ماما؟ فران بتقول لها دي بس وجاوبي الاول. بنرجع بقى لكروس اللي لسه عمال يستكشف المكان هو وباقي الفريق، واماندا كمان بدات تجاوب لفران على سؤالها، وبتقول لها خليني اشرح لك التقنيات الاول. التقنيات هي قدرتك في التلاعب بالقوه واستخدام الادوات. وهنا بيهجم عليهم وحش بس جراد بيموته برمحه. اماندا بتقول لها شفتي بالظبط كده، هي ديت التقنيات زيها زي استخدامك للسيف كده او اي اداه تانية بتستخدميها. فران بتقول لها طب ودي تطورها عندي ازاي؟ اماندا بتقول لها ما ده بقى دور المهارات، بيخليكي تتعلمي اسرع وتطوري تقنياتك. انت ما دخلتيش اختبارات قبل كده ولا ايه؟ فران بتقول لها مش فاكره. اماندا بتقول لها يعني ما حدش علمك حاجه؟ ما فيش حد معين يعني بتتعلمي منه بسرعه؟ فران بتقول لها فهمت، انا بتعلم اسرع من معلمي. السيف بيقول لها هو ده وقته؟ يعني هي هتفهم مين معلمك ده؟ بيقطع بقى كلامهم دخول الدور الثالث في العش. كروس بيقول لهم الدور ده هادي وفيه اوض كتيره جدا بتبقى العناكب مستخبيه فيه ولكن عددها اقل. بس وهم ماشيين كورات بيدوس على فخذ كده وبيقع عليه جدار. كروس بيقول لهم المفروض نخلي بالنا من تحركاتنا ومحدش يعمل حاجه غلط. واحده منهم بتلاقي سهم على الحيطه وبتقول لهم اكيد ده بيوقف الفخوخ. بتدوس عليه بس بيطلع لهم شويه حشرات. كروس بقى بيقول لها ما قلت لكم نخلي بالنا من حركاتنا، وبيطلب المساعد بتاعه يعمل سحر ويعطل كل الفخاخ دي. بيبدا المساعد يوقف الفخاخ فعلا. وبتحكي اماندا بقى لفران ان دي مهارات مش مكتسبه، دي ناس معينه بس اللي بيبقى معاها مهارات من النوع ده. وفران بتقول لها مش مكتسبه، انا عايزه مهاره الكشف دي. السيف بيقول لها عندك حق هتساعدنا كتير. اماندا بتقول لها خلصتي تفكير؟ اخر حاجه بقى هي السحر. السحر ده بينتج عن 4 عناصر اساسيه وهم الارض والرياح والماء والنار. باستخدامك للعناصر دي هتعرفي تعملي السحر عادي، ولكن في بقى عناصر متقدمه زي التربه والمحيط واللهب والعاصفه. السيف بيقول لها احنا معانا العناصر الاساسيه ومعانا واحد بس من العناصر المتقدمه. اماندا بتقطع تفكير فران وبتقول لها علشان تستخدمي كل العناصر دي لازم الاول تشوفي ايه المتوافق مع قدراتك. عندك مثلا عشان تستخدمي الماء لازم تكوني في بحيره وتفضلي تلعبي في الميه لغايه لما تكتسبي سحرك، ولو ما عرفتيش تتلعبي بيها فيبقى ما فيش ما بينكم توافق وتدوري على عنصر تاني. ولو جربت سحر الارض فلازم تدفني نفسك في الرمل. فران بتقول لها بس ده شكله صعب. الرياح ايه اخبارها؟ اماندا بتقول لها لا ده سهل، شوفي لك مكان فيه رياح واخلعي هدومك. فران بتقول لها ده مثالي هعمل كده. السيف بيقول لها يخرب بيتك ما تسمعيش كلامها، تخلعي هدومك ايه؟ دي شكلها بتضحك عليكي. بيقطعهم بقى كروس وبيقول لهم اجهزوا علشان احنا داخلين على الدور الرابع. بيطلب من الشباب يامنوا الدخول علشان بوابه الدور تتفتح. اماندا بقى لسه بتدردش مع فران وبتقول لها بعد كل اللي قلته لك ده في بقى السحر المعقد، وده يعني انك تستخدمي عنصرين اساسيين مع بعض زي مثلا الماء والرياح بيعملوا جليد، والرياح والنار بيعملوا البرق. فران بقى بتقطع كلامها وبتقول لها البرق فكره ممتازه عايزه اجربه. اماندا بتقول لها بس ده صعب عليكي، لازم الاول تحسني نفسك في استخدام العنصرين اللي بيعملوه، بس ده ما بيبقاش سهل على اي حد فخلي بالك يعني. بتتفتح بوابه الدور الرابع فعلا، والدور ده بيبقى امن وما فيش فيه حشرات ولا عناكب. بيقعدوا الشباب ياخدوا نفسهم وياكلوا، وبتشارك فران اكلها مع اماندا، ومن هنا بقى هتبدا تثق فيها. بيخلصوا اكل ولسه اماندا ما خلصتش كلام، وبتحكي لفران ان عدد قليل جدا من الناس اللي بيستخدموا السحر المعقد، والسيب بيقول لها مش عايزين حد يعرف اننا بنعرف نستخدم كل العناصر دي. فران بتقول له حاضر. اماندا بقى عماله تتكلم ومش مبطله رغي، وفران دماغها شاطت خالص. اماندا بتقول لها خلاص ما عدتش احكي حاجه، ده انت شكل دماغك على قدك، بس لو احتجتي حاجه تانية يعني ما تتردديش تساليني. فبتشكرها فران وبتقول لها تمام. بيقول لهم بقى كروس يلا بينا بقى علشان نكمل طريقنا وندخل يعني على الدور الخامس، وده بقى من اخطر الادوار. كل حاجه فيه متاحه، وهتلاقوا عناكب ووحوش وفخاخ، وكمان هتلاقوا اكبر فخ فيهم وهو الناقل الاني، وده بقى عنده قدره ينقلنا المكان ما نعرفش عنه اي حاجه، وممكن تقابلنا وحوش ما تتعدش. فران بقى بتتحايل على معلمها يعلمها سحر البرق، وبيقول لها بس ده سحر معقد، لو اتعلمتيه دلوقتي كل الموجود ده هيشك فيكي، اصبري بس على ما نطلع من هنا. بتفضل
بتفضل تزن عليه لغايه لما بيزود احصائياته. بيكمل بقى الشباب طريقهم وبيدخلوا الدور الخامس. في البدايه بيقابلهم مجموعه عناكب وكل الشباب بتتعاون مع بعض وبيخلصوا عليهم، بينجحوا كمان في تعطيل الفخاخ. بعدها بقى بيدخلوا الدور السادس، وهنا بقى العناكب بقت اقوى، سمهم كمان بقى اقوى. الفريق كله كان عمال يحاربهم وبيموتوا عدد كبير منهم، بس العناكب بتكتر ما بتقلش وفي مغامرين بتتصاب. جراد بيقول لهم ان العناكب ديت بتجدد نفسها، وكروس بيقول لهم ده هيبقى صعب علينا، احنا لازم ننسحب للدور اللي تحته. جراد بيقول له انت بتهزر ودي هنعملها ازاي؟ فجاه العناكب بدات تلف خيوطها على المغامرين، وكروس على طول بيطلب المساعده من اماندا وفران. اماندا بتقول له بس كده حالا، بتطلع الصوت بتاعها وبتطهر المكان، وكروس بيطلب من الباقي ينسحب من المكان بسرعه. بس العناكب بتجيلهم من كل حته، واتنين من المغامرين الخوف سيطر عليهم وبيجروا في المكان زي المجانين، بيخبطوا في فران وبيقعوا هم الثلاثه في اوضه غريبه كده. وهنا بقى بيحصل الغير متوقع، بتبقى الاوضه ديت يا فخ النقل الاني. فران بقى بتبقى مرعوبه، والسيف بيقول لها امسك فيها جامد وانا هنقذك. بس يا صديقي النقل ده بينقل فران والاثنين المغامرين من غير اسلحتهم، وما بيقدرش سيف فران ينقذها. بتاخد اماندا بقى السيف وبيطلعوا جري يدوروا عليها، بيدوروا في كل مكان في العش، بس للاسف بلا جدوى، ما بيلاقوش اي حد. فران والاثنين اللي معاها راحوا الاوضه مقفوله، وظهر لهم سيد العش وهو العنكبوت المتحول. فران بقى بتبقى ضعيفه لان ما معاش معلمها. في الناحيه الثانيه السيف كان عمال بكل الطرق يستخدم قدراته علشان ينقذها، بس مش قادر برضه، وده لان فران مش معاه. فران واللي معاها بقى بدا العنكبوت المتحول ان هو هيهاجمهم، وبيطلع عليهم الفخوخ وبيخدر واحد منهم، بيكسر عليهم المكان. الشباب كانوا لسه واقفين مكانهم عاجزين عن الحركه ومش عارفين يعملوا اي حاجه، بيتبادلوا الافكار بس ما فيش حاجه فعاله. اماندا بتقول لهم لو فعلا عنكبوت متحول اللي عمل كده يبقى فران واللي معاه في خطر كبير ولازم نلحقهم. كروس بقى بيقول لها يبقى لازم نتحرك حالا، نقسم نفسنا في 3 مجموعات ونبدا ندور في كل مكان. بتطلع كل مجموعه فيهم تدور في جهه، وكوراد واللي معاه مش لاقيين اي حاجه. اماندا هي كمان نشرت سحرها في كل مكان ومش قادره توصل لحاجه، والسيف بيبقى مستغرب من قدرات اماندا، بيقول معقوله واحده عندها كل القوه ديت ومش قادره توصل لحل. الشباب هم كمان الامور بينهم اتوترت على الاخر وبداوا الخناقات مع بعض. فران كانت عماله تقاوم باقصى قدراتها بس خلاص ما عادش عندها طاقه. سيفها كمان حس بالذنب انه ما قدرش ينقذها، وعمال يلوم نفسه انه ما كانش ينفع يسيبها لوحدها، وانه كل لما يتاخر عليها ده هيزود الخطر على حياتها اكتر. عمال يدور في احصائياته على شيء يقدر يساعده، وفي النهايه بيتوصل انه يقدر يستدعي حيوان، والحيوان ده ممكن يعرف مكان فران ويدلهم على مكانها بسرعه. وفعلا بيطلع كل قوته في انه يستدعي ذئب عملاق، واماندا بتبقى واقفه مصدومه من اللي بيحصل. بيطلع الذئب وليبقى في حاله هيجان، واماندا مش فاهمه حاجه ولا حتى السيف كان قادر يسيطر عليه. بس الذئب عمال يهاجم على السيف ولسه اماندا هتواجهه. السيف بيستخدم التخاطر وبيقول لها ان الذئب ده جاي علشان يساعدهم. اماندا مش مستوعبه اللي بيحصل واصلا مين اللي بيتكلم ده، بس مش مهم دلوقتي، المهم ان الذئب ده هيساعدنا مش هيأذينا. السيف بقى عمال يحاول يهدي الهيجان بتاع الذئب، واماندا بتقول له انا كنت قرأت انك علشان تهدي الحيوان لازم تسميه باسم علشان ياخد عليك ويكون لطيف. السيف لسه بيفكر في اسم ومش عارف يسميه. الذئب بقى كان خلاص جاب اخره وهيكسر السيف، ولكن في الاخر بيسميه، بيطلق عليه لقب ارو. وهنا بقى بيبدأ الذئب في التحول وبيكبر في الحجم، وكميه الهياج اللي كانت عنده بتتحول لهدوء، بتزود كمان في احصائياته. على طول بيطلب منه السيف انه يوصله بفران، وفعلا ارو بيشيله ببقه وبيبدا يشمشم على ريحه فران. ارو فعلا كانت قوته معديه وبيقدر يخترق الجدران وبيمشي في الظلام كمان، بيقدر كمان يتفادى الفخاخ. وكل ده وفران لسه بتواجه العنكبوت، طاقتها خلصت ومرميه على الارض مش قادره تقاوم، وعماله تفكر في ضعفها من غير معلمها اللي كان دايما بيساعدها تتخطى اي موقف مهما كان صعوبته. بيقطع تفكيرها بقى صيح الاثنين اللي معاها اللي مرعوبين وهيموتوا من الخوف. على طول بقى بتفتكر تشجيع معلمها ليها وانها تقدر تعمل اي حاجه في الدنيا وهو مش هيسيبها. بتقوم فران وبتنقذ اللي معاها من الحشرات، وبتقول لهم مادام لسه عندي ايدين ورجلين مش لازم اسلحه علشان نواجه بيها الخصم. بتبدا بالهجوم على العنكبوت المتحول، ولسه ارو والسيف واماندا بيدوروا عليها. وفجاه ارو بيقف قدام حيطه مسدوده كده، السيف بيقول لاماندا اكيد فران جوه. اماندا بتقول له طب ارجع انت ورا كده يا غالي. بتستخدم سحرها وبتدمر الحيطه واللي بيلاقوها نفق من خيوط العنكبوت. اماندا بقى بتقول للسيف بس احنا لو عدينا من الخيوط دي ممكن تقفل علينا وتسيطر على قوتنا. السيف بيقول لها لا كفايه انت عليكي كده، ده دلوقتي دوري. بيستخدم هو سحر النار بتاعه وبيوصله لاعلى درجه. كل ده وفران لسه بتقتل العنكبوت وهو مش سايبها وعمال يضرب فيها. البنت جابت اخرها ولسه بتطير عليه، بتلاقي قوه ناريه وصلت للمكان، ضربت العنكبوت وبعدته عنها. ايوه بيبقى جالها معلمها في الوقت المناسب، انقذها فعلا يا صديقي. بيقول لها ياه باين على شكلك انك اتأذيتي جامد. بيبدا يعالج جراحها، وهنا بقى بتجيلها اماندا وبتحضنها كانها كانت خايفه على بنتها من الموت يا صديقي، مع انها يعني ولا بنتها ولا حاجه. فران بتقول لهم مين اللي معاكوا ده؟ السيف بيقول لها ده ارو، اعتبريه اخوك الصغير، هو اصلا اللي دلنا على مكانك. اماندا بتقول للسيف صحيح، تعالي لي بقى انت مين وبتعمل ايه؟ ولا لا ما ينفعش اكون متطفله يعني على قوه مغامر تاني. وبعدها فران بتتشاور مع معلمها انها تقول لاماندا على الحقيقه. السيف بيقول لها
والله من اللي انا شايفه انا حاسس انها مش شخص شرير، يعني بالعكس كانت قلقانه عليكي جدا وحاولت تدور عليكي بكل قوتها، عاوزه تقولي لها قولي لها عادي. بتحكي لها فران بقى ان السيف اللي معاها سيف خارق وهو اللي بينقل لها قوته، وهو اكتسب القوه ديت من الوحوش اللي موتها قبل كده. واماندا بقى بتبقى مبسوطه على الاخر لانها اخيرا شافت سيف خارق زي ده، مبسوطه كمان ان هو مع فران علشان هيقدر يحميها من الوحوش. بيقطع الفرحه الجميله ديت صوت الاثنين اللي كانوا مع فران واللي بيبقوا تحت الانقاض ومتسممين من العنكبوت. بتطلعهم اماندا وبيعالجهم السيف، وبيطلعوا كلهم يروحوا لباقي الفريق اللي بيكون العنكبوت هجم عليهم وحبس مجموعه منهم، بس لسه كروس وجراد ومساعدينهم بيحاولوا ينقذوا الموقف، وبيدخل عليهم اماندا وفران بينقذوهم هم كمان وبيعالجوا المصابين فيهم. فران بقى بتقول لهم منعتوني استخدم السحر، ينفع استخدمها دلوقتي؟ كروس بيقول لها طبعا. بتستخدم نارها في المكان كله واماندا بتسكت، بترد عليها بسحر الرياح وبيدمر المكان كله. وهنا بقى بيظهر العنكبوت المتحول مره تانية، وفران بتبقى عايزه تنتقم لنفسها منه. معلمها بيقول لها يلا بينا انا في ظهرك، وبتجهز ضربتها فعلا، بس العنكبوت بيلف نفسه بخيوط تحميه. فران بقى بتقول لهم هيهرب تاني. تارو بيقول لها لا طبعا، وبيأمر البومه بتاعته تغطي المكان كله حمايه، وده بيساعد الشباب انهم يستعيدوا طاقتهم وكلهم بيتشجعوا وبيبداوا في الهجوم. فران بقى بتستخدم سحر سيفها وبتقطع الخيوط اللي حوالين العنكبوت. ارو لسه هيهجم عليه، العنكبوت بيلم كل العناكب الصغيره اللي في المكان حواليه، لسه هيهرب. السيف بيقول لها لا مش هنسيبه المره دي. فران بتدمج قوتها مع السيف وبيعملوا هما الاثنين البرق، بيضربوا بيه العنكبوت وبيشيلوا حركته، واماندا بتبقى واقفه مذهوله من القوه اللي وصلت لها فران بقى بتنزل على العنكبوت ولسه هتقضي عليه، بس هو بيضربها ضربه بيطيرها في الجو. اماندا بتشوف الموقف وبتفتكر الاطفال اللي كانت بتهتم بيهم زمان، بتخاف على فران للعنكبوت يموتها، وعلى طول بتتصرف وتستخدم قوتها كلها وبتقضي عليه من ضربه واحده. بتروح جري بقى على فران علشان تفرحها، بس البنت كانت واقفه زعلانه منها لانها كانت عايزه تنتقم بنفسها. اماندا بقى بتفضل تعتذر لها، بس فران خلاص زعلانه ومتاثره. بعدها بقى بيروحوا الغرفه المركزيه بتاعه العش، وبيلاقوا فيها من كل ما لذ وطاب، جواهر بالكوم وذهب وكل حاجه. بيطلب منهم كروس بقى يلموا كل الجواهر ديت علشان يودوها للنقابه. وهنا بقى جراد بيعترف اخيرا بقوه فران، بيروح يعتذر لها ويشكرها لانها انقذت المساعدين بتوعه. فبتهزر مع فران كده هزار تقيل شويه وبتحرق له شويه من شعره. جراد بيتعصب عليها تاني وبيقول لها المره دي مش هسامحك، وكان مشهد مضحك الصراحه. بيطلعوا الشباب بقى يولعوا نار ويقعدوا في الدفا علشان خلاص بكره يرجعوا المدينه. اماندا بتقعد بقى تحكي لفران على القطط السوداء وانها قابلت ناس منهم قبل كده. فران بتسالها عن مكانهم، اماندا بتقول لها انهم كلهم ماتوا، فالبنت بتزعل كده. بيعدي الليل بقى وبيطلع النهار وبتنتهي مهمه الابطال، وبعدها بيرجعوا للمدينه. بتروح فران بقى لقائد النقابه اللي بيبقى فرحان بيها وبيقول لها عملتي اداء ممتاز. بتقول له اداء ممتاز ايه؟ انا فشلت. بيقول لها لا طبعا، انت استدعيتي ذئب وقتلتي اماندا، انقذتي صحابك ورجعتي بسلامه، وكل ده بيثبت انك كنت احق بالمهمه ديت، وانك ما ترقتيش علشان انا وانت بينا علاقه زي ما الناس بتقول. حالا بقى اطلع لك تصريح تاني علشان تدخلي الدنجوان اللي انت عايزاه. بتشكر فران علشان طلع لها التصريح ده اخيرا، وبيقول لها تروحي امتى؟ فبتقول له بكره او بعد بكره. فبيطلب منها تروح النقابه قبل ما تمشي علشان تطور مهاراتها الاول. بتشكر فران على كل اللي بيعمله معاها وبيشكرها وكمان وبيقول لها انه هيفتقدها في مهمات النقابه اللي جايه. بتطلع فران بقى تروح لنيل علشان تطور مهاراتها، وفعلا بتتحول لمهاره ساحره السيوف. بعدها بقى بتطلع جري على جروس الراجل العجوز ابو عين سحريه جباره. بيقول لها وحشتيني يا ست البنات، وبيبقى محضر لها بدله بقى في غايه الروعه، خفيفه ومن عناصر فخمه تساعدها تتحرك براحتها وتحميها من اي ضربه ايا كانت قوتها. السيف بيقول لها بس مش شايف ان البدله ديت صغيره شويه على جسمها؟ ده كله باين يا غالي. جروس بقى بيمسك المطرقه بتاعته وبيضرب بيها بدله فران، بس الحزام بيصد الضربه. هو بيقول له بعد كده لما تتكلم يبقى قول كلام معقول، قلت لك البدله ديت هتحميها من اي ضربه، تبقى تسمع الكلام. السيف بيقول له معلش يا عم ما كانش قصدي، انا بس خايف عليها. جروس بيقول له ولا يهمك، انا سمعت انكم رايحين على اولموتو، الكلام ده حقيقي؟ فران بتقول له ايوه رايحين. جروس بيقول لها تمام، انا كمان كنت بفكر في الانتقال لهناك. فران بتقول له ما حلو ده، يبقى تيجي معانا. جروس بيقول لها لا، طريقكم غير طريقي، انتوا ما تروحوا عن طريق البحر، انما انا هاخد الطريق البري، ابقوا دوروا عليا هناك بقى. فران بتقول له خلصانه نتقابل على خير. بنسيب كل ده بقى وبنروح لاماندا اللي عماله تفكر في ماضيها ومش قادره تتخطى الاطفال اللي ماتوا زمان. بيعدي الوقت وبيجي اليوم التاني، وده اليوم اللي فران هتمشي فيه. بتودعها نيل وبيودعها كروس وباقي فريقه، وكمان جراد نسى الخلافات اللي بينهم وبيودعها والدنيا رايقه، ومش معقول يعني هتمشي قبل ما تودعها اماندا. فران بتقول لها انا طالعه مهمه لوحدي وهرجع منها اقوى بكتير، هنتقاتل تاني يا اماندا. اماندا بتقول لها هترجعي تلاقيني في انتظارك، وباين عليها الحزن كده يا صديقي علشان خايفه عليها. بس بقى بمجرد ما فران بتقول لها مع السلامه يا ماما، اماندا بتتذكر الماضي كله، بتفرح جدا، بتفتكر كمان انها كانت صاحبه ام فران زمان وهي اللي مختاره لها الاسم ده. وبعدها بقى فران بتمشي والكل بيفرح والوضع اخر حلاوه. اخيرا بقى لحد هنا بيخلص الانمي بتاعنا. لو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه، ويلا يا عم سلام سلام سلام.